هلأ بعد ما شفنا كيف بنينا برمجيتنا لحديت ما وصلنا للنقطة اللي نراقب فيها الحساسات تبعنا، شو رأيكم نشوف كيف بدنا نشغل التبريد والتدفئة بناء على الحساسات تبعنا؟ تفضلوا معنا على الفيديو لحتى نشوفهم مع بعض. أهلا وسهلا فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالفيديو اللي فات أنا قلت لكم أني رح أرفع الكود تبع البرمجية على الموقع إن شاء الله، ومن شان هيك أنا رح فرجيكم هلأ كيف رح أصدر الكود تبع البرمجية وأجهزه لحتى وقت يكون الوقت مناسب أرفعه على الموقع. خليكم معنا لنشوف كيف بدها تصير القصة. رح نظلل كل المعطيات، أصبح كله مظلل. نضغط على 3 شرطات وعلى الإكسبورت، لاحظوا كله كامل. نيجي لهون، إما بنقول له كوبي كود، نيجي على الجيسون وبنقول له كوبي ينسخه، وبنروح على المكان المخصص اللي نحن بدنا إياه. نيجي على المكان اللي إحنا بنختاره وبنقول له لصق. لصقنا الكود، أصبح جاهز لأني وقت إني أرفعه على الموقع يكون جاهز. انت بس بتنسخه من هون، كنترول A كنترول C، وبترجع مرة تانية تعمل له import، وهذا الكود بتحطه وبتقول له import. لاحظ صار عنا دوبل. بس تركته بالماوس بإيدي، أوب أصبح جاهز. لكن بما أني ما بدي أحفظه، فبس بضغط على رأس المتصفح من فوق وبضغط انتر، راح يروح كل شيء لأنه راح يعمل ريلود، راح يروح كل شيء لأني ما حفظته. تمام، أنا بس حبيت فرجيكم كيف شفتوا بهالوضع. خلينا نبدأ الفيديو من جديد. هلأ بالفيديو اللي فات إحنا وصلنا لنقطة إنه أنشأنا حساسات الحرارة زي ما إحنا شايفين، هذا القسم اللي نحن شايفينه. طيب، وبالفيديو اللي قبله إحنا أنشأنا اللوحة اللي بتظهر درجة حرارة المعالج لنضلنا على مراقبتها. وبهذا الفيديو إحنا اشتغلنا على هذا القسم اللي هو ربط مجموعة التحكم تبعنا بالمخارج لحتى تشغل التبريد وتشغل التدفئة. خلونا ندخل بالموضوع ونشوف كيف اشتغلنا هذا القسم. ببساطة بدأت بالتشغيل بإني جبت السويتش من هون. هذا السويتش له مهمة كتير حساسة وكتير رائعة، اللي هي إنه بيشتغل بالعلاقات الرياضية. يعني عنا هون مجموعة علاقات منطقية من خلالها انت بتحدد الأداة الشرطية اللي انت بدك تستخدمها. طيب، هلأ بس عرفنا عن هالسويتش ومنين اجا، خلينا نشوف انا كيف اشتغلت السويتش تبعي بهذا الموضوع. بالسويتش تبعي انا هون مشتغل مجموعة من الأدوات الشرطية، اللي هو إذا طلعت درجة الحرارة على 28، وببساطة أنا اختيار درجات الحرارة هون حسب اللي لقيته مناسب لبيئة العمل تبعي، وهذا ما شيء مقدس. أنت ممكن ببساطة شديدة تحسب درجات الحرارة المناسبة لإلك وتشتغل بناء عليها، لأنه من مكان لمكان بتختلف درجات الحرارة النموذجية وبتختلف النتائج اللي بدها تعطيها. أنا عم بعطي فقط نموذج هون، أنت بتشوفه وعجبك تشتغل عليه، ما عجبك أنت حر. أنا اعتمدت أنه لما توصل درجة الحرارة 28 تشتغل عندي المروحة. إذا كانت درجة الحرارة أكبر أو تساوي 28 بتعطيني خرج، والخرج تبعي ماخده من النقطة هاي اللي شايفينها زي ما عم بيروح السهم ورايحة على تريجر اللي هو أداة نبض قدح. رح نشوفها إحنا أداة القدح جبتها من هون، هاي أداة القدح.
وأول ما تجيبها بيكون عندك الوضع تبعها بهذا الشكل. انت بتحدد اللي بدك اياه من هون، الشغل اللي انت بدك تشتغله، وانا حددت النقطة هاي. طبعا رح نفوت على نبضة القدح لنشوف لما بتصير درجة الحرارة 28 شو اللي بده يصير. بس صارت درجة الحرارة 28 انا طلبت من نبضة القدح انها تعمل لي اطفاء. ما احنا بدنا نشغل، صح احنا بدنا نشغل، بس اذا بتذكروا بالحلقة 8 من انترنت الاشياء لما قلنا 8 او 7، لما قلنا انه اللوحة تبع الريلي هي لوحة NBN، يعني الصفر تبعها هو الموجب والمينوس هو السالب. فبالتالي اذا بتتذكروا قلت انه لازم نعكس ببعض الحالات لحتى تشتغل بالشكل السليم، وهذا هون بدأ يبان الوضع بشكل واضح، انه انا المفروض تكون عندي هي ثرو، حطيتها فالس لانه لازم تطفي، الامر يجي معكوس على المفتاح لحتى تشتغل الريلي بالشكل الصحيح. هذا الكلام برجع بقول مرة تانية ما انه كتير مهم، لانه انت ممكن الموديول اللي تجيبه تكون النبضة حقيقية ثرو ما فالس. من النبضة هون طلعت على السويتش اشتغل، راح يشغل لي الليد يضوي لحتى اعرف انه الكنترول شغال، وراح يطلع لي على البن 11 نبضة. البن 11 راح توصل على الريلي، ومن الريلي راح تشغل المروحة اذا كانت حمولتها معقولة. اما اذا كانت حمولتها اوفر فانت مضطر انك تحسب الحمولة. حمولة الكهرباء شيء مهم جدا، لانه اذا انت ما حاسب حمولة الكهرباء عندك بشكل دقيق قد يؤدي الى كوارث. عافانا وعافاكم الله من هذا الموضوع. ولكن من المهم جدا حساب الحمولة بشكل دقيق جدا، لانه الحمولة كتير مهمة. انا بالنسبة لي المروحة اللي مستخدمها تقريبا 35 واط، يعني 35 واط ما في استهلاك اقل من 1 امبير. فبالتالي الريلي اللي عندي شغالة على التبريد بشكل نموذجي واكثر من نموذجي. طيب بعد ما وصلت النبضة هون واشتغل التبريد، رح نرجع مرة تانية على السويتش لنحلل الحالة المنطقية. من خلال التبريد برد لي الجو لوصلت درجة الحرارة للقيمة المساوية لل26. مجرد انه توصل للقيمة المساوية لل26 مثل هذا الوقت، لاحظوا كيف بس واصلة بتعطيك اشارة زرقاء انه هلأ القيمة هون بهذه القيمة. يعني انت بكفي تطلع على الاشارة الزرقاء لتعرف قديش قيمة درجة الحرارة حاليا، اذا كانت هون في 26، اذا كانت هون 28، واذا كانت هون 23، واذا كانت هون بدنا نشوفها قديش بالنبضة التحتانية 25. فاذا كل وحدة لازم تكون على قيمة محددة وتشتغل. مجرد صارت مثل الآن قيمتها واصلة على 26 مثل ما هي موجودة الآن، رح تعطي نبضة تانية للمفتاح ويفصل المفتاح عن العمل. نفس الوضع رح يتكرر بحالة التسخين. رح تجي النبضة انه عندي درجة الحرارة 23 او اقل، يعني ما شرط 23، ممكن يكون 22 21 ايا يكن. درجة الحرارة مجرد انه اقل من 23 مباشرة رح هاي النبضة الزرقاء تنتقل وتصير هون، ويشتغل التريجر هون نبضة القدح، ويعطي قدح للسويتش تبع الكنترول تبع الهيتر. ومجرد اعطى قدح لسويتش الهيتر رح يشغل الليد ورح يشغل البن 13، وبرضه رح يطلع على الريلي. واذا كان الهيتر عندك كبير وقدرته عالية واستطاعته عالية فمن الضروري انك تركب كونتكتور بعد الريلي، او تركب شيء يتحمل القدرة العالية تبع الهيتر تبعك. ارتفعت درجة الحرارة من 23 لل 25، اصبحت مساوية لل 25، مباشرة رح يطلع نبضة من هون على التريجر، ومن التريجر بده يعطي نبضة للسويتش. من السويتش بيرجع بيطفي الليد وبيفصل النبضة اللي جاي على ال 13، وبالتالي توقف الريلي عن العمل، وبهالشكل بيوقف الهيتر عن الشغل. بهالشكل هاد احنا اتمتنا تبريد وتدفئة من خلال التمرين تبعنا. يعني لحد الآن احنا بدأنا بالإظهار درجات الحرارة إن كان للمعالج أو للجو المحيط، وبهذا التمرين
أتمتنا درجة الحرارة بحيث أنه أصبحت تتحكم من خلال درجة الحرارة، تتحكم بتشغيل الكولينج أو تشغيل الهيتر، وبنفس الوقت رح يصير عندك بالانس على درجة الحرارة اللي موجودة في المكان. هلأ بهالشكل احنا اتعرفنا كيف عملنا الحالة البرمجية لوصلنا انه نتحكم بالحرارة والتبريد من الناحية البرمجية. طبعا للأسف وقت الفيديو انتهى، أنا كنت حاب أقعد معكم أطول من هيك لأني بكون سعيد لما عم بعطيكم شيء، بس اعذروني طالما أنه انتهى وقت الفيديو. في ناس كتير ما بتحب الفيديو يكون طويل. رح نتقابل إن شاء الله بالفيديو القادم، ورح نحكي بالفيديو القادم عن كيف بدنا ننفذ الحالة النظرية هاي على الحالة العملية. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء.